من اليوم فصاعدا الحاضر يعلم الغايب. نفسي نفسي، حياتي وبس. طز فيكم وفي حياتكم وفي مشاكلكم، ما تهمونيش. مساء الخير، مساء النور، شراكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله la vidéo تاعنا اليوم تلقاكم كامل بخير. ان شاء الله تكون صحتكم لاباس، وليداتكم لاباس، جملتكم عائلتكم كامل لاباس. المهم خياتي، قبل كلش ما تنساوش تصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، وما تنساوليش ال j'aime. والمشتركين جديد نقول لكم مرحبا بكم، مشتركين قدام نقول لكم اهلا وسهلا بكم، نورتوا لي القناة، قناتي منورة بوجودكم. كما راكم تشوفوا الزينات مع هذا البرد هذا واش يوالم، درت لهم كما راكم تشوفوا كنت درت لهم شربه vermicelle، وراكم تعرفوا الزغلي يغلي وما يغلي. المهم وهنا كنت درت فطيره مبسس، واحد يقول انا نقولها فطيره، واحد يقولها مبسس، واحد يقولها مثقبه، واحد كل واحد واش يقولها. درتها لولادي يا اختي سخونة الله الله مع حليب ولا هذاك الكاطو هذاك الحلو، الحلو بزاف. انا نحب هكا ندير لهم حاجة naturelle، المعارك يا بغرير يا صوالح كيما هكا، عجاجن الياسمينه دبدوبه. المهم كيما راكم تشوفوا انايا كنت درت هذه الفطير، درتو للقهوة، شاركت معاكم روتيني كيفاش كان، كيفاش جوزتو، كيفاش جوزت النهار مع البرد مع الغمة. سكتو برك يا حوجي، نكذب عليكم ما نقدرش نغلق الطاقة. ما نقدرش كما يقولوا المغاربة، تحية للمغاربة، كما يقول لك ما نقدرش نغلق السرجم يا اختي، الله غالب انا دايرة كيما هاك. المهم كيما راكم تشوفوا فيا، كيما عودتكم، كيما العادة والعوايد، الفطير دايما عندي انا ما يخطينيش. لو كان ما نديرو زوج مرات في السمانه، 3 مرات، ما نقولش درت الفطير وما نقولش كليت الفطير. انا نحب ناكل الفطير انا ولادي يا اختي، بصحتي بصحة اللي راهو يشوف، شهيتكم في الجنة. كاين اللي والله ما يديروه، كاين اللي ما عندهمش النفس باش يديروه، كاين اللي ما يحبوش، كاين اللي يحبوه وما يديروش. نوضوا نوضوا نحو ذاك العجز، نحو ذاك العجز ونوضوا ديروا خبزه تاع فطير الله الله لوليداتكم. انا ها راني ندير في الفطير لولادي وهما يدوروا بيا، يا ماما طابت الفطيره، يا ماما طابت الفطيره. غير وقتاش يطيب ذاك الفطير. المهم عندي واحد يحبه وواحد ما عنده حاجة فيه، وانا نموت عليه بلا ما نحكو. المهم كيما راكم تشوفوا قلت لكم درت الفطير ثاني، شاركتكم كنت شريت واش كانت خاصتني خضرة، وشريت جويجه كيما يقولوا، كيفاش قطعتها، كيفاش طريقتي في ماشي في طريقتي في التقطيع، طريقتي في الاستحفاظ، كيفاش نستحفظ على الدجاج، ماشي نستحفظ عليه، كيفاش نخبيه، كيفاش الطريقة تاعي، كيفاش نستعملو، وين نطيبو، واش ندير به باش كل يوم الدجاج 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 الدجاج. وماشي لازم انايا لو كان كاينين اللي لو كان ما تعمرش ديك القدرة بالدجاج ما تقولش شكليت الدجاج. انا لا لا اختي العزيزة، انا نحب كيما قلت لكم ندير نبنن برك، ماشي لازم شبع. النهار الاول لا لا ناكلوه، نهار الزاوج، نهار الثالث، نهار هكا هكا. شكون كيما انا تشد لها الدجاجة 5 ايام؟ والله غير 5 ايام، parce que غير انا اللي ناكل، ولادي ما عندهم حاجة فيه. ما نديروا لهم كيما الدراري، ندير لهم الزر نتاع الدجاج، نديروا لهم ف la soupe، ولا هكا ندير لهم به كاش les boules ولا عفسه كيما هاك. ما راكم تعرفوا الدراري، انا ولادي ولا غير حتى نولي نكلخلهم باش ياكلوا لي ذيك الحاجة، عياوني في الماكلة، عياوني. شكون كيما انا؟ وهذه هي كيما راكم تشوفوا الروتين تاعي اليومي البسيط. شاركتكم كيفاش استحفظت الخضرة نتاعي، كيفاش خبيت الخضرة، كيفاش نقيها، كيفاش منا كيفاش منا. ونخليكم مع الروتين هذا، ان شاء الله يجيب لكم شوية تاع طاقة، شوية تاع طاقة ماشي بزاف، طاقة ايجابية ماشي سلبية. وهذه هي. المهم خياتي ما تنساوش ال j'aime، الاشتراك، تفعيل الجرس، كشوق الليالي لضوء القمر، خليكم كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر، كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر، نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر، نسابق نرقى وللغير نسعى. ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا ذي الحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا ذي الحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتيه الضجر. سنمسح عن كل جرح دماء، ونمضي بما ربنا قد أمر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتي الضجر. سنمسح عن كل جرح دماء، ونمضي بما ربنا قد أمر. ونوديع في الأرض بدر النما، ليريق أجرا بهي الثمر. إذا المرء يدرك سر العطاء، لأنفاق في المدى والعمر. ونوديع في الأرض بذر النما، ليريق أجرا بهي الثمر. إذا المرء يدرك سر العطاء، لأنفاق في المدى والعمر. لأنفاق في المدى والعمر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر. نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. كشوق الليالي لضوء القمر، كعشق اليباب لقطر المطر. نجيء وفي راحتينا الضياء، نقاء وحبا لكل البشر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا ذي الحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. نسابق نرقى وللغير نسعى، ونرسم للكون أحلى الصور، فأنا تطيب لنا ذي الحياة، وفينا ضعيف الجناح انكسر. وطفل فقير طواه الأسى، ينام وفي مقلتيه الضجر. سنمسح عن كل ونور.